وإذا بتلمحوا لمح لجوزة بتصفر لي دغري. أكال أكال سيارتها. اسمع انت خليكو حاكم تحام مثل مطيش عشد خالته. خلص اتكل على الله. انا هم ادعيلي روح الله يفتح بوشه. حلو يرجعني العرس. والله أنا سكرته. شو اللي فتحه؟ أدهم افتحي. لك شو بكي؟ شو في؟ شيء ليش عم تبكي؟ لك شو في؟ اعقي شاعر. شو بو شاعر؟ اجا لهون فات علي. شو؟ شاهر فات لهون؟ فتحتي له باب الأوضة؟ لا لا ابن عمي ما فتحت له. انت شفتي لشاهر؟ ايه ابن عمي شفته، وأول ما صرخت وقلت لي هرب. يا ابن الحرام يا باطي، مشان هيك ما رضي يروح معي على العرس. علي جيرة ما بيطلع الصبح إلا هو بالدربيش. مهدي أبو عيدان أبو عيدان تعي تقبريني وديع أبوكي.
خاطرك يا أبي. الله يرضى عليك يا بنتي. بدي وصيكي بتقوى الله وتبيضي وشنا قدام بيت أحماكي. أمرك يا أبي. الله يستر عليك يا رب. تعال ودي أختك يا أبي. خاطرك أخي. الله يرضى عليك يا سميع. أكيد ما راح تضحوني، عارف حالهم كشف هرب من حارة كلها، بس وين بدك تروح يا واطي؟ أخ لو قدرت أعرف مين هو، قل له للعقيد ولا ما قل له؟ كشو بدي قل له؟ العمى على المصيبة، قل له إنه كان في زلمة عند حرمته؟ إذا ما دري أحسن، إي والله بيروح فيها، لك أم قدام بنت الأكابر والأبضايات تطلع هيك؟ والله لو ما شفت عيني ما بصدق. شو ضيفوكم بالعرس التراسي؟ شو بدهم ضيفونا يعني؟ دندرما وملضمينة وملبس. ايه وان شاء الله ما جبتي معك ملضمينة وملبس. يا عبي الشوم شلون بدي جيب؟ لك شو شلون بدك تجيبي؟ حطيهم بعبك يعني شو صعب كثير يعني؟ وانت منين جايب القطايف؟ شو منين جايبون؟ من العرس. وان شاء الله كنت حطهم جابت الجاكيت. وين بدي احط لكم؟ وبتقلي منين بيجيك الامل ما هيك؟ روح اعملها. تصبح خير. سمعت يا واطي؟ شو عملت أبو أدهم؟ قولي شو ساويت؟ شخدته. قولي على أمتي. عفاف بس بدكم المزبوط صار عرس مرتب وعراضة بترفع الراس. ايه والله مرتب. شو هذا يا شباب؟ في زلمة منحوش بالأرض. لك يا لطيف هذا شاهر عياش. لك ايه والله ابو فهد حملوا معي خلينا ناخذه على الخسخانه قبل ما يصفى دمه. يلا يا رجال يلا. شاهر عياش يا ثاني على الحاره. شوف شوف يا لطيف وليه وليه يا لطيف.
شو؟ يا باطل سمعتي يا أم الضه؟ سمعت. قولي علي عليك يا أم شاهر على الخبرية. عن حق يا أم، عن حق شاهر نتال. الله أكبر. يا باطل على المصيبة، يا حوينتك يا شاهر، يا حوينة شبابك. نقت الوقت اللي قلبي راق من ناحيته كنت ناوي واجهه وطيب خاطره. باطل الله يرحمه، والله كان شاب بيرفع الراس وبيبيض الوش. برضاي عليك يا ابني لو تطلع، خليك مع رفتك. يا مشاهر انقدر كل بالنا، شو نسيتي؟ لك ابني ما في داعي تطلع، اللي صار صار. اتركوه امشي يا ابي امشي. قولي على طول شو صار لك بنت. قولي علي. سعاد يا سعاد، جيبي مي جيبي مي. يا لأ أمتي سعاد، يا سعاد يا لأ أمتي شو صار لك؟ سعاد لك هاتي المي خلصي. سعاد أمي سعاد أمي. يا شاهر يا بني يا قلبي عليك. وكلي الله يا عم شاهر، وكلي الله تقبريني، بجوز يكون الخبر كذب. والله يا جماعة انكسر داري، ريتني قبلها بالعمى، ريت يومي قبل يومك يا بني، ريت يومي قبل يومك. والله كان قلبي حاسسني انه بده يصير هيك. دخيلكن وين رجال؟ خدوني لعنده، خدوني لعنده، بدي موت معه، بدي موت معه. وحدي الله يا ابو شهد، وحدي الله تقبريني. لا اله الا الله، لا اله الا الله، لا اله الا الله. يا اخي يا حبيبي، يا شاهد يا شاهد يا حبيبي. طولي بالك، طولي بالك، حرام عليكي، انتي عم ترضعي، ما بصير ترضعي ابنك على زعل. راح الغالي، راح الغالي، وين رادو تركنا يا اخي، وين رادو تركنا يا اخي. يا رب يا رب يا رب. الحمد لله الزلمة فيه روح، بس الظاهر نزف دم كتير. هلا منضمن له جراح، ان شاء الله بصير خير. يعني طمنا حكيم ان شاء الله بيعيش. طمن هاشم افندي، شاب ما شاء الله جسمه قوي، هذا الشيء بيساعده على انه يعوض الدم اللي فاده. نحن بنعمل اللي علينا والباقي على الله. شو بيا ربك؟ ابن اختي بدي اياك تدير بالك علي الله يرضى عليك. هذا واجبنا هاشم افندي، نحن ما منقصر مع حدا ان شاء الله. يا أبي وضاه، أبو أدهم وينه؟ بعت له خبر مع واحد بس كأنه تأخر. ابن عمي. شو بك؟ أنت لازم تروح ابن عمي، تقبرني مشان ما حدا يشك فيك، ما دام الزلمة مات وشبه موت. شو بدهم يقولوا أهل الحارة؟ كلهم طلعوا ابن عمي، لازم تطلع، الله يوفقك. ماشي الحال، أنا هلأ طالع، سكري الباب مليح وراي ولا تفتحي إلا إذا سمعتي صوتي، عم تفهمي؟ أمرك ابن عمي. ما عرفتوا مين ضربوا يا أبو محمد؟ مين بده يكون يعني؟ أكيد هدول الزعران اللي تعلمهم بالحارة. طب معقول ما عرفتوا مين هدول الزعران ومن أنو حارة؟ لا والله يا عمي ما عرفناهم، بس يعني شاهر أكيد بيعرفون مين هن. خيرو. أي يا أبي. خلينا نمشي يا أبي. أي يا أبي، بس يعني خلينا نطمن على شاهر بالأول. خلاص اطمننا يا أبي، ولا يهمك، إن شاء الله خير، تفضل. إيه خيرو، روما أبوك، والله يرضى عليك وتمر على أم شاهر بتطمنها وبتطمن كل أهل الحارة، وشوف لي بطريقة كليش أبو أدهم تأخذ. يا عراسي عمي عراسي. شنو شي مختار؟
الله معك هاشم افندي. يلا يا بي شلت يا بي شلت. يلا السلام عليكم. السلام عليكم. شو بقى مخلوم؟ أول ما وصل كان مخلوم بعدين. وين شاهين؟ أخي شاهين. خير مختار. أفهد شو بقى؟ شو مختار قلي؟ أخي شاهين مات؟ وكل الله خليه، عم نقول لك اخوك بخير ان شاء الله. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله. اهلين عقيد. السلام عليكم. وعليكم السلام. شو مختار شو القصة؟ عمي ابو ادهم اخي شاهر الادهم. وكل الله خالي عمار، لا تفاول عليه، عم نقول لك بخير اخوك. الله وكيلك يا زلمة عايش وعم يحكموا جوا. الحمد لله الحمد لله. هدي بالك عمار هدي بالك، عم بيقول لك ما صار شيء. عايش معناتها انفضحنا.